السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جريد 4، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة هنبدأ نحل أسئلة lesson 4 page 71 في الاكسرسايز بوك. قبل ما نبدأ الفيديو فكركم حبايبي اللي مفرجش على شرح الفيديو يروح بسرعة الأول يتفرج عليه ويفهم الشرح الدرس كويس قوي، علشان احنا عارفين ان الأسئلة دلوقتي بتيجي على أساس الفهم وليس الحفظ، فلازم الأول أكون شفت الدرس وفهمته وعرفته كويس قوي، بعد كده أبدأ أتفرج على الفيديو بتاع حل أسئلته. نبدأ مع بعض كده حبايبي. في choose question number 1 بيقول لي ايه؟ If the angle of inclination of the rod increases, the kinetic energy of an object moving downward on it will. يعني لو زاوية الميل بتاعة الطريق زادت، يعني بقى مايل قوي، خلاص الطاقة الحركية بتاعة الأوبجكت هيحصل لها ايه؟ decreases هتقل، increases هتزيد، remains as it is يعني هتفضل زي ما هي، ولا be distorted هتتحطم. طبعا احنا خدنا قبل كده في الدرس ان هي الكاينيتيك انرجي بتزيد بزيادة الايه الانكلاينيشن. طيب question number 2. During a car collision, which of the following speeds in the most danger on the driver life? Number A 50 km per hour on a flat road، يعني 50 كيلو في الساعة، كيلومتر في الساعة على طريق مستوي. طريق مستوي يعني طريق عدل مش مايل. اوكي. Number B 50 km per hour on an inclined road، يعني 50 كيلومتر في الساعة على طريق مايل. مايل يعني عامل زي مزلقين كده يا ولاد، خلاص. Number C 100 km per hour on a flat road، يعني 100 كيلو متر في الساعة على طريق مستوي، ولا 100 km per hour on an inclined road على طريق ايه مايل. طبعا أول حاجة لازم أختار السرعة الكبيرة، لأن السرعة الكبيرة هي اللي بتبقى خطر على حياتنا. تاني حاجة أنا عندي سرعة كبيرة على طريق مايل وعلى طريق ايه inclined. طبعا الطريق الانكلاين بيبقى أخطر، اللي هو نازل من مزلقين أو فدي بتبقى أخطر بكتير، فأنا هيبقى عندي نمبر دي هي أخطر حاجة على السرعة أو حياة الإيه السواق. question number 3. question number 3. All the following factors affect the kinetic energy of a moving car except a mass، يعني كل اللي جاي ده يعتبر من الحاجات اللي بتأثر على الكاينيتيك انرجي ما عدا مين؟ بصوا كده معايا، ده mass of the car، طبعا الماس بتاعة العربية. اوكي. number B the pushing force of the car engine، يعني المحرك أو قوة المحرك بتاع العربية ده طبعا بيأثر معايا. the airbags inside the car، الايرباجز دي ملهاش علاقة خالص بالكاينيتيك انرجي. اوكي، وهي دي اللي هتبقى بتاعتنا الإجابة الصح بتاعتنا. بس نقرا الباقي. the inclination of the road on which the car moves، يعني الميل بتاع الطريق اللي احنا ماشيين عليه، كل ده بيأثر على الكاينيتيك انرجي ما عدا نمبر سي يا ولاد، الايرباجز. اوكي. طيب تعالوا نشوف question number 4 بيقول لي ايه. As the mass of a vehicle increases it needs what to move so it has what. يعني الماس بتاعة العربية لما تزيد هتحتاج ايه علشان تمشي، وده هيديها ايه. number A less force. اوكي، هتحتاج less force وهتحتاج less potential energy، وده هيبقى عندها less potential energy. طبعا غلط. number B more force more potential energy. هل هتحتاج more force و more potential energy؟ هنشوف برضو. اوكي، potential energy دي ازاي وهي هتتحرك؟ يبقى potential energy دي غلط. طيب less force و less kinetic energy طبعا غلط، هي مادام كبيرة هتحتاج ايه؟ number D more force and more kinetic energy، تحتاج قوة كبيرة عشان تزقها، وهتحتاج ايه؟ هيبقى عندها kinetic energy ايه اكتر. question number 5 بيقول لي in the opposite figure، الشكل اللي قدامي ده عندي car A car moves from point A to point B its kinetic energy، يعني عندي car اهي هتمشي من point A وهتروح كده تنزل وتطلع وتروح تاني عند kinetic B. خلاص، يا ترى kinetic energy بتاعتها هيحصل لها ايه؟ واحنا عايزين بقى وهي ماشية كده نتتبعها.
الكاينيتيك انرجي هيحصل لها ايه؟ اول حاجة increases then decreases، يعني وهي طالعة كده هتزيد وبعدين هتزيد وبعدين هتقل، طبعا غلط. اوكي طيب decreases then increases، يعني وهي نازلة كده هتقل وبعدين وهي طالعة كده هيحصل لها هتقل برضو وبعدين وهي نازلة كده هتزيد. طبعا غلط. طيب decreases then decrease، طبعا غلط. طيب هي الإجابة الصح ايه عشان ما اطولش عليكم؟ هتبقى نمبر دي. طب ليه بقى نمبر دي؟ تعالوا كده نشوف مع بعض ونفهم مع بعض. اهي اول حاجة شوفوا كده، من ايه وهي نازلة كده لتحت، احنا عارفين وهي نازلة لتحت كده kinetic energy بتزيد. طيب هتيجي تطلع فوق هنا يا ولاد كده الكاينيتيك انرجي هتقل وبعد كده هتيجي تنزل هنا تاني عند بي هتزيد. يبقى أول حاجة هتزيد وبعدين تقل وبعد كده تزيد. يبقى الإجابة عندي نمبر دي. تعالوا نشوف بقية الأسئلة. عندي question number 6 in the opposite figure show two rams of 2 meters length. If you push two cars that have the same masses with two equal forces at the same moment. So يعني هنا عندي الشكلين دولت عربيتين اهم عندهم نفس الماس، اوكي، وماشيين نفس المسافة، اوكي، وبنفس الفورس. بس ايه اللي متغير هنا لو تلاحظوا؟ واحدة ماشية في فلات يعني طريق مستوي، والتانية ماشية على inclined road يعني طريق مايل. اوكي طيب تعالوا بقى نشوف كده number A. بيقول لي both cars reach the end of the ramp at the same moment، يعني هما الاتنين هيوصلوا عند الطريق في الآخر في نفس الثانية. يعني طبعا غلط، يعني لازم واحدة فيهم هتبقى أسرع، واحنا عارفين مين اللي هتبقى أسرع. برافو عليكم، اللي هي الريد. number B the yellow car reach the end of the ramp first، طبعا wrong. The red car reached the end of the ramp first، طبعا هي دي هتبقى الإجابة الصح بتاعتي نمبر سي، ودي عارفينها من قبل حتى ما نقرا، هي واضحة جدا. بعد كده عندي column A و column B. هنقرا column A كده مع بعض. the mass of the object the height of the object from the air surface، يعني ارتفاع الأوبجكت عن سطح الأرض. the speed of the moving object. طيب تعالوا كده نشوف. Number A بيقول لي affect the kinetic energy of the moving object but doesn't affect the potential energy. حاجة هنا بتأثر على kinetic energy ومش بتأثر على potential. مين؟ the speed. السبيد بتأثر على kinetic ومش بتأثر، يبقى أنا هاخد دي مع دي. يبقى number 3 هكتب قدامها إيه؟ تمام؟ طيب نيجي بعد كده. affect the both kinetic energy and the potential energy of the object. حاجة بتأثر على kinetic وعلى البوتنشال. مين بقى؟ الماس بتأثر عليهم هما الاتنين. يبقى هاخد نمبر B مع نمبر A. يبقى دي نمبر 1، يبقى نمبر 1 هاخدها مع B. طيب بعد كده يا ولاد عندي when it decreases the kinetic energy increases. طبعا انا عندي هنا الهايت ملوش علاقة بالكاينيتيك امال مين الهايت بيأثر على مين اكتر؟ number D when it increases the stored potential energy increases. يبقى انا هاخد كده number D مع number 2، يبقى number 2 هختار لها D. خلاص يا ولاد. طيب نيجي هنا بقى في question both right and wrong. بيقول لي ايه بقى both right and wrong؟ moving object with different speeds on the earth's surface have the same potential energy. طبعا هي بيقول لي هنا لما الجسم بيتحرك بسرعات مختلفة هو هيبقى عنده have the same potential energy. ايوه طبعا هو اي نعم مش هيبقى عنده potential energy بس كلهم هيبقى عنده potential energy بتاعته هتبقى ايه؟ 0. اوكي يبقى هنا نعمل right. نيجي بعد كده ل question number 2. The stored potential energy inside a body at 3 meters height
is more than that the stored inside the same body at 1 meter. طبعا هنا هتبقى ايه؟ هنا بيقول لي البوتنشال انرجي لجسم عند ارتفاع 3 متر more أكتر من البوتنشال انرجي عند 1 متر. طبعا هتبقى right. طيب السؤال اللي بعده when two objects have the same masses and move with the same speed this means that they have different kinetic energies. يعني هنا عندي جسمين ليهم نفس الماس يا ولاد وعندهم نفس السبيد ماشيين بيها. هل معنى كده ان هم هيبقى عندهم different kinetic energy؟ طبعا wrong. هم هيبقى عندهم ايه same kinetic energy، نفس kinetic energy هتبقى عندهم. السؤال اللي بعده your kinetic energy when moving on the earth's surface is equal to your kinetic energy when moving down a ramp. يعني هنا بيقول لي الطاقة الحركية بتاعتك وانت بتتحرك على سطح الأرض بتساوي الطاقة الحركية بتاعتك وانت ماشي على رام، يعني على ميل. هل ده صح؟ احنا قلنا طبعا ده بيبقى غلط لأن الرام بيبقى أسرع والكاينيتيك انرجي بتبقى أكتر. طيب number 5 when the mass of an object increases it needs less force to move. يعني لما الجسم بتاعي الماس بتاعته بيزيد هل ده محتاج قوة أقل عشان تحركه؟ بالعكس ده بيبقى محتاج قوة أكبر لأنه بيبقى تقيل فمحتاج إن أنا أزقه بقوة إيه أكبر. تعالوا نكمل page. عندي هنا في page 73 when the inclined أوكي يا ولاد when the inclination of a rod decreases the kinetic energy of an object moving on down increases. طبعا هنا هتبقى غلط وبدل كلمة increases هحط ايه decreases. طب ليه؟ لأن هنا بيقول لي لما الميل بيقل الكاينيتيك انرجي بتزيد. طبعا لا هي بتقل معايا يبقى أنا هكتب هنا كلمة ايه decreases. اوكي طيب اللي بعده السؤال اللي بعده بيقول لي ايه the kinetic energy of an object doesn't depend on its speed which affects the potential energy. يعني هنا بيقول لي ان الكاينيتيك انرجي مش بتعتمد على السبيد. طبعا السبيد هنا غلط هشيلها واحط بدلها كلمة تانية وبيقول لي ان الكلمة التانية اللي انا هحطها ديت بتأثر على البوتنشال انرجي. ايه اللي بيأثر على البوتنشال انرجي بس ما بيأثرش على الكاينيتيك؟ الهايت. يبقى انا في نمبر 2 هنا هكتب كلمة ايه هايت. هكتب كلمة ايه يا ولاد هايت، يعني ان الهايت هو اللي بيأثر على البوتنشال. question number 3 بيقول لي ايه when an object moves with a very large speed it has a small amount of kinetic energy. يعني لما الاوبجكت بتاعي بيمشي بسرعة كبيرة جدا ده بيأثر على الكاينيتيك انرجي بيخلي الكاينيتيك انرجي صغيرة؟ لا طبعا ده بيخلي كاينيتيك انرجي كبيرة. يبقى انا هشيل كلمة small واكتب بدلها large. اوكي طيب شوف الدرس اللي بعده السؤال اللي بعده سؤال complete. بيقول لي complete the following. number 1 by increasing the mass of a car that moves down a ramp its speed will what so the time it takes to cover the same distance will what. يعني هنا بيقول لي لما بزود الماس بتاعت عربية بتمشي على الرام وسرعتها بيحصل لها ايه للتايم بياخد same distance يعني بياخد نفس الوقت نفس المسافة. تعالوا كده واحدة واحدة نحلها مع بعض. هنا بيقول لي ايه by increasing the mass of a car that moves down a ramp its speed هيحصل لها ايه لما ازود الماس بتاع الكار السبيد هيحصل لها ايه increases صح. طيب so the time is takes to cover the same distance will ايه التايم بقى اللي هتاخده مادام سرعتها زادت يبقى التايم بيحصل له ايه decreases. تمام. طيب السؤال اللي بعده question number 2 بيقول لي ايه the speed and what energy of a moving object on a ramp can be increased by increasing what of the ramp. السبيد وايه اللي بيزيدوا لما انهي energy kinetic يبقى انا هكتب هنا kinetic. تمام. by increasing ايه of the ramp لما ازود الميل بتاعه
ممكن أكتب هنا by increasing the inclination of the ramp أو angle. يبقى أنا هنا كده هكتب كلمة إيه؟ angle. أوكي؟ طيب question number 3. question number 3 بيقول لي by increasing the angle of inclination of a ramp the watt and watt energy of a car moves down this ramp will increase. إيه هيزيد تاني وأنهي energy هتزيد؟ طبعا هنا هنكتب هنا speed. اوكي، هكتب هنا في اول سبيس speed هتزيد، وتاني سبيس هكتب kinetic. تمام. طيب السؤال اللي بعده هنا بيقول لي if the angle of the ramp decreases the speed of a moving object on it will. يعني لما الانجل بتقل خلاص السبيد هي كمان هيحصل لها ايه؟ شاطر اللي بيقول decrease، برافو، يبقى decreases. شاطرين. طيب تعالوا بعد كده نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لي أنا عندي كده if two track move down a hill the speed of a track with a mass 110 is هيحصل لها إيه than that of another track with mass 210. يعني عندي هنا عربيتين نقل كبار بيمشوا على hill يعني زي كده إيه، يعني برضو مطلعان مثلا كده أو مزلقين. السبيد بتاعة العربية خلاص اللي الماس بتاعتها 110 هتبقى ايه من السبيد بتاعة العربية اللي هي 210. ها، وهي ايوه السبيد بتزيد مع الماس، يبقى هنا هتبقى less يا ولاد. برافو عليكم. اللي اتفرج على الدرس طبعا هيبقى الكلام ده بالنسبة له سهل جدا. The kinetic energy of a moving object on a ramp with height 2 meter is what than the same object on another ramp with height 4 meter. يعني هنا بيقول لي ايه؟ انا عندي كده kinetic energy بتاع جسم متحرك بينزل من رامب ارتفاعه 2 متر. الكاينيتيك انرجي دي هتبقى قد ايه من نفس الاوبجكت لو هو نازل من على رامب ارتفاعه 4 متر. احنا قلنا كل ما الارتفاع بيزيد كل ما الكاينيتيك انرجي بتزيد، وكل ما بيقل كل ما الكاينيتيك انرجي ايه؟ بتقل. الارتفاع بتاع الرامب يعني الانكلاينيشن بتاعه، الميل بتاعه. خلاص، يبقى هنا لو هو عنده 2 متر هتبقى less، أقل. خلاص. طيب تعالوا بقى بعد كده نشوف أسئلة الجيف reason. A car with mass equal 3 tons moves down a hill, reaches its bottom faster than another car with mass 1 ton moves down the same hill. يعني هنا عندي عربية الماس بتاعتها 3 طن بتمشي وبتوصل أسرع من العربية اللي عندها 1 طن. ليه؟ لأن إحنا قلنا as the mass increase the speed will increase and the kinetic energy increase. أوكي؟ نكتب كده مع بعض because as the mass increases the speed and the kinetic energy will increases. أوكي؟ طيب السؤال اللي بعده. Number 2. The speed of a truck is more than that of a car when both of them move down a ramp. يعني هنا عندي سرعة عربية نقل بتبقى أكبر من سرعة عربية عادية وهما الاتنين ماشيين من على الرامب. نفس الكلام يا ولاد. هنقول ليه؟ لأن التراك has more mass so it will have a more speed and kinetic energy than the car. Okay, question number 3. The speed of a toy car on a flat surface is slower than that if it moves down on a ramp to travel the same distance. يعني هنا بيقول لي سرعة عربية لعبة على سطح مستوي بتبقى أبطأ من سرعة سرعتها برضو هي ماشية على رامب، يعني ماشية على ميل ومشيت نفس المسافة. ليه؟ لأن احنا قلنا السبيد والكاينيتيك انرجي increase by increasing the angle of the ramp. نقولها تاني because the speed and the kinetic energy increases by increasing the angle of the ramp. Okay, يلا على page 74. What happen if
what happen if يقول لي ايه the mass of a toy car that moves down a ramp increases. ايه اللي هيحصل لو الماس بتاع التوي كار زادت وهي ماشية على رام؟ بس هو عايز من حيث ايه؟ من حيث التايم. يعني انا اقول التايم هيحصل له ايه؟ increase ولا decrease؟ طبعا التايم هيحصل له decrease لان السرعة بتاعتها هتزيد. يبقى انا هكتب كده the time a decreases. Okay, question number 2. Increasing the angle of a bridge where a car moves down on it according to the car's speed. هو عايز من ناحية سرعة العربية. يعني ما اجي اتكلم عن السرعة. يعني ما يكتب لي حاجة هنا يا ولاد بتكلم عنها هي، ماليش دعوة ببقية الحاجات التانية عشان تبقوا فاهمين بس الإجابة بتبقى ازاي. هنا بيقول لي لما بزود الزاوية بتاعة البريدج يعني الكوبري، يعني بخليه مايل أكتر، العربيات اللي بتنزل من عليه خلاص هيحصل لها ايه بالنسبة للسبيد بتاعتها؟ طبعا السبيد بتاعتها هتزيد. يبقى اكتب كده the speed a will increase. نيجي بقى ل question number 8. Look at the opposite figures that show a toy truck moves down two different ramps. Then answer the questions below. يعني هنا بيقول لي أبص على التو figures اللي عندي، figure A و figure B خلاص، وأبدأ أجاوب على الأسئلة اللي هو هيسألها لي من خلال التو figures. Question number 1 بيقول لي which ramp makes the truck has the most speed. أنهي واحد فيهم هيخلي التراك العربية النقل دي عندها سرعة أكبر؟ figure A ولا figure B؟ طبعا figure A. يبقى أنا هكتب له هنا figure A. طب ليه؟ عشان هو الانكلاينيشن بتاعته ايه أكبر. يبقى هقول له كده because by increasing the angle of inclination the speed increase. اوكي طيب شوف السؤال اللي بعده. If there is a small toy car moves on ramp A beside the toy track, which one of them is faster, the car or the track? Give reason for your answer. يعني هنا بيقول لي عندي على رام A خلاص عربية تانية ماشية لعبة صغيرة، عربية صغيرة بقى مش تراك، يعني مش عربية نقل زي دي، ماشية ونازلة، مين فيهم هيبقى أسرع؟ الكار ولا التراك؟ وليه؟ هنا هتبقى الأسرع التراك. ليه؟ لأن التراك الماس بتاعتها أكبر، وإحنا قلنا كل ما أزود الماس كل ما إيه هكتب هنا التراك. خلاص؟ طيب ليه بقى؟ هقوله because the mass of the track more than the mass of the car, so the speed of the track will be more than the speed of the car. طيب question number 3. What happens when increasing the angle of RAM B؟ اللي هيحصل لو أنا زودت بقى الانجل بتاعة RAM B من حيث speed of the car. يعني نطلع تاني كده نشوف دي RAM B، لو أنا زودت الانجل بتاعتها يعني خليتها تميل أكتر زي ده كده، ايه اللي هيحصل للسبيد بتاعة الكار؟ السبيد بتاعة الكار increases. هيحصل لها ايه؟ هتزيد. increases يعني هتزيد يا ولاد، وكلمة increase من الكلمات المهمة اللي لازم كلنا نكون عارفينها. طيب بعد كده question number 9. On the ram road there are two vehicles move down. Vehicle A with speed 70 km per hour of 110 mass and vehicle B with speed 70 km per hour of 2 tons mass. According to this information put true or false in the front of the following sentence. تعالوا نفهم كده السؤال مع بعض. بيقولي عندي رام رود يعني طريق كده نازل بميل زي كده المزلقان، اوكي، وعندي عربيتين ماشيين عليه. اول عربية اللي هي نمبر A دي سرعتها 70 كيلومتر والماس بتاعتها 110. كار B سرعتها نفس السرعة بالظبط 70 كيلومتر بس الماس بتاعتها مختلفة أكبر هتبقى 210. طيب عايز بقى هو مديني هنا بعض السنتنس، في حاجة منها صح في حاجات منها غلط، هنكتب قدام كل واحدة إذا كانت true or false. true يعني صح، false يعني غلط. طيب number 1. kinetic energy of vehicle A is equal to that of vehicle B. يعني عندي الطاقة الحركية بتاعة A هتبقى equal للطاقة بتاعة B.
طيب قبل ما أبدأ أجاوب لازم أعرف الكاينيتيك انرجي دي بتعتمد على إيه؟ بتعتمد على السبيد وعلى الماس. طب هما السبيد بتاعتهم زي بعض لكن الماسس مختلفة، يبقى هنا مش هتبقى الكاينيتيك انرجي بالنسبة لهم واحدة، هتبقى مختلفة، يبقى أنا هعمل wrong. أوكي؟ ليه؟ عشان الماسس مختلفة فالكاينيتيك انرجي هتبقى مختلفة. طيب number 2 kinetic energy of vehicle A is smaller than that of vehicle B. vehicle A اللي عندها ماس أقل لكن vehicle B اللي عندها ماس أكبر، يبقى معنى كده فعلا إن vehicle A الكاينيتيك انرجي هتبقى أقل، يبقى دي علامتها right. Question number 3 kinetic energy of both vehicles is equal to 0. الكاينيتيك انرجي بتاعه الاتنين هتبقى equal 0. معنى ان هما equal 0 ان هم يبقى هما مش ماشيين، هما واقفين، وهو قال لي ان هما ماشيين ومديني السبيد بتاعتهم، يبقى دي wrong. Question number 4 mass of both vehicles is the factor that affected their kinetic energy. الماس هنا بتأثر على الكاينيتيك energy؟ أكيد طبعا، يبقى دي right. Question number 5 speed of both vehicles doesn't affect their kinetic energy. السبيد ما بتأثرش على kinetic energy؟ لا، احنا لسه قايلين شوية السبيد والماس بيأثروا، يبقى دي wrong. كده يا ولاد وصلنا لآخر سؤال معانا النهاردة في الإكسرسايز نمبر 4. وكده وصلنا لغاية بيج 74. استنوني إن شاء الله في الفيديو القادم وشرح ليسون 5، وبعد كده بننزل فيديو تاني لحل أسئلة ليسون إيه 5. يلا بسرعة قبل ما نقفل الفيديو من فضلكم كلكم كده تعملوا لايك للفيديو عشان أشوف اللايكات بتكتر معايا، أتشجع أكتر وأعرف إن الفيديوهات بتعجبكم وأبدأ أنزل فيديوهات أكتر وأكتر. وبتمنى يا رب اللي انتوا تشيروا الفيديوهات دي عشان توصل لكل الناس، عشان الناس كتير بتستفيد منها، ونوفر عليهم حاجات كتيرة خالص، خاصة إن الامتحانات قربت. أتمنى لكم التوفيق والنجاح، وأشوفكم تاني وقناة درس يوم بيوم.